دلوقتي احنا هندي للطاعن الفرصه ان هو يتكلم كما يشاء، والمطعون ضدهم هيتكلموا كما يشاء، لما حكم حضرتك يصدر في الجرايد الرسميه وعند الاعلام احمد شوبير وعند خالد الغنزور يصدر انك انت وانا اروح على السيره دي على السيره بزينه وانت قبل كده حصل النهارده نوع من انواع الارهاب للمحكمه. بصراحه فعلا الحكم اتقال عند بعض الاعلاميين ولا كل ده؟ يا بيه بلاش كلام فاضي يا بيه. طب ما انا ممكن اتفق مع صحفي واقول له نزل لي خبر في الجورنال، او اتفق مع واحد في عنده برنامج سبوبه بياكل منها عيش ولا حاجه، نزل لي خبر عشان قاضي. والحكايه دي اتعملت قبل كده مع الدائره الاولانيه. بصراحه سياده المستشار شايف التاجيل والرد دوت ده ضعف من المستشار مرتضى منصور ولا القصه ايه؟ الموقف بيحكي عن نفسه، مش محتاج يتفسر. هو يعني المقصود نجيب قضاه منين عشان يحكموا يعني؟ طب احنا كنا في الاولى وبعدين الثانيه وبعدين الثالثه وبعد كده الرابعه والخامسه والسادسه. يعني متوقع الجلسات الجايه ممكن برضه يرد المحكمه تاني؟ اساله هو بقى. اللي حصل اللي انا قلته لكم بره قلته جوه، ان هذه الدائره الموقره المحترمه بعد ما ممدوح عباس اشاع حكمها قبل ان تنتهي قد يكون كاذب خلاص. وهذا الراجل تاريخه مشرف زي ما قلت، انا ما بغيرش كلامي، والكتاب اديته له وهو حكمه مسجل بحروف من نور في هذا الكتاب، لانه من اشرف قضاة مصر زي كل قضاة مصر الجوله وكل قضاة مصر بصفه عامه. الراجل بعد ما استمع اللي انا قلته عندك هنا قلته جوه، فالراجل استشعر حرج وقرر احالتها الى دائره اخرى، لانه ليس له مصلحه ان يحكم في هذه القضيه، وكل ما اشاعه ممدوح عباس هو الكذب بعينه. سياده المستشار وانت معانا، ما ينفعش تبقى معانا ونادي الزمالك واحوال نادي الزمالك، قول لنا رايك ايه بعد خساره الدوري العام؟ انا حزين وزعلان يعني مش هنقول كل حاجه حكام يعني، لا يعني مش عايز اقول كل شويه حاجه. 6 سنين يا ريس كنا بنصارع من اجل البقاء لما كان ممدوح عباس موجود في نادي الزمالك رئيس. انا عايز اقول حاجه، انا بدعو بس المستشار جلال ابراهيم يدعو الانتخابات عشان يجي مجلس جديد يبتدي يجهز فريق جديد. سياده المستشار رايك كيف جديد لحسام ابراهيم حسن سنتين؟ لا سنتين لا، انا معاهم سنه بسنه، دايما كده وسنه بسنه، ينجح اكمل له السنه الجايه. بس حسام ابراهيم كويس. بعد القول قالت حسن شحاته ضرب الزمالك، رايك ايه؟ حسن شحاته ما يقلش مهنيه واحتراف كمدرب، ده ابن النادي زي حسام. يعني مش عايز اقول لك حسام ابراهيم جابوا بطولات كتير للزمالك، حسن شحاته ده الماده الخام المعجونه في نادي الزمالك. اخيرا احمد حسن الصقر بيقولوا هيوقع للزمالك قريبا، مستشار مرتضى منصور راضي عن الصفقه ديت ولا صعب؟ لا اقول له فات الميعاد.